طبعا بيعتبر التداوي بالأعشاب وقدرتها الشفائية معروفة منذ سنين، حتى الآن في بعض الناس بيستخدموا الأعشاب في الدواء. بعض منها بتكون ضارة وطبيعية رغم أنها طبيعية، لكن بعض منها كتير بتدخل بعلاجات ولا فعالية. واللي رح نعرف هذا الموضوع أكثر، نتعرف على الطب البديل أكثر معنا الدكتور صلاح الدين حدو. صباح الخير دكتور. صباح الخير، صباح الخير لمشاهدين قناتكم صباح سامراء. شكرا دكتور، يا أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا. دكتور، بالبداية نحن حابين تعرفنا على الطب البديل. هو الطب البديل كل الوسائل التي لا تنتمي للطب التقليدي تدخل ضمن قائمة الطب البديل. يعني ممكن نضيف لموضوع الطب البديل غير التداوي بالأعشاب، في عندك التداوي بالألوان، التداوي بالأصوات، في عندك الإبر الصينية، المعالجة الصينية، الأفيديرا، شيرا داهيرا هي عند أهل النيبال، تداوي بنقط الزيت. كل هالنقاط، التداوي باللمس كمان يعتبر من الطب البديل. طبعا كلها تدخل ضمن قائمة طيب الطب البديل. دكتور، اليوغا كمان تدخل ضمن قائمة الطب البديل. نعم، كل شيء لا ينتمي للطب التقليدي وممكن الإنسان يتعرض فيه للشفاء أو لتطور الحالة يدخل ضمن قائمة الطب البديل. طيب دكتور، هي أسباب العلاج يعني بالطب البديل شو هي الأسباب؟ إنه أكثر شيء الناس أنا اختصاصي طب أسنان، اختصاصي زرع، ولكن عندي معلومات عن طب البديل وألقيت محاضرة في افتتاح شركة ديكسن عن معجون جانزوهيم. ولكن أنا بقناعتي اللجوء لهاي الأدوات العلاجية هي نوع من الأمل للمريض أكثر منها يعني أسلوب علاجي. هي أسلوب وقائي، أسلوب غذائي، أسلوب رافع لمناعة الجسم، أكثر منها بالاعتماد أنه كمعالجة حصرية أو معالجة إذا أخذناها مثلا في الطب التقليدي ارتفاع الضغط في له نوع معين أو قائمة معينة من خافضات الضغط. هلا الطب البديل ما بيعتمد هيك، بيعتمد على شخصية المريض، على نوع المريض، على تأثر المريض، على ثقافة المريض. كل هاي الأمور بتأثر في الطب في موضوع المعالجة في الطب البديل. طيب دكتور، يعني هاي الأعشاب هي فعلا بتكون فعالة ولا هي بتعطي بس نوع من العلاج؟ يعني هلا نحن كلاتنا بنعرف انه المصدر الأساسي للمداواة للمعالجة كانت الأعشاب، ولكن الاستخدام العشوائي للأعشاب ممكن يخلي المريض يتعرض لأنواع سيئة. يعني هلا نحن ما ممكن اذا ما كان في دراسه طبيه حول النبته كل واحد بناء على سمع من فلان او سته قالت له او جارته قالت له او فلان استفاد ياخذ. انا ما بنصح بهالطريقه هي. هلا الطب البديل حتى إذا كان بأنواعه، يعني بس أنت ركزتي سيدتي حضرتك على موضوع الأعشاب. موضوع الأعشاب صار يدرس في الجامعات العالمية، لذلك لازم يكون في له مصدر علمي ومصدر تحليلي انه هذا العلاج بالعشبة الفلانية ممكن ينصح فيها المريض الفلاني. اما بشكل عشوائي حكما في عالم تعرضت لسرطانات، في عالم تعرضت لتفاقم حالتها، ممكن كان عندها مرض بسيط اختفى المرض البسيط بس ظهر مرض ثاني. لذلك نحن ما بننصح، يعني في له تأثيرات جانبية مثل الطب الثاني الأدوية واكثر. الطب التقليدي ممكن الواحد يقرا النشرة يعرف بس في الجانبية. الأعشاب إذا ما كانت مدروسة علميا وما كانت حاصلة على موافقات الشركات العالمية مثل شركة القاضي، مثل مفهوم شركة القاضي الأمريكية، أنا ما بنصح باستخدامها بشكل عشوائي يعني. طيب دكتور، أنت ليش الأطباء يعني التقليديين أو الطب المكمل بيرفض الطب البديل؟ لا نحن ما بنرفض. أنا بذكر كنت في الجامعة وكان في عندنا دكتور الله يوجه له الخير، دكتور مسيحي، فكان يقول عن معالجة السآليل اللي بتطلع على الإيدين أنه لا ينكر دور الإيحاء النفسي في شفاء السآليل. وأنا هلأ نفس الشيء، يعني أنا بقول أنا مع أي حالة ممكن المريض يشفى فيها، ولكن على أن تكون ضمن منهج علمي، لأنه لما بتخرج من المنهج العلمي ممكن تعمل تأثير جانبي كبير على حضرتك. طيب دكتور، مين هن الأشخاص اللي بيستخدموا الطب البديل أو مين هن يعني اللي بيعطوا الطب البديل؟ هلا نفس الدكاترة ولا؟ هلا في مدارس باوروبا وامريكا وحتى هي يعني المدارس القديمه جدا بهالشيء، المدرسه الصينيه والمدرسه اليابانيه بيعتمدوا على نوعيه معينه من اليات العلاج القديمه المتوارثه وعملوا عليها دراسات.
يعني حتى تعتبر من فولكلور أو من أساسيات الشعوب هي. ولكن أنا برأيي في العصر الحديث هلأ مريضنا بيلجأ كثير لموضوع الطب البديل كنوع من الأمل، يعني أكثر منه برأيي علاج كامل، هو نوع من الأمل. أنت بتعطيه للمريض عم بياخد نوع تاني، أمل تاني بأنه ممكن يشفى إذا استخدم هي، لأنه مثلا الطب التقليدي وصل فيه لمرحلة معينة أنه هي حدودك. فالأغلب هيك. النقطة الثانية، أنا برأيي العشوائية المفرطة اللي نحن صرنا نستخدمها في طعامنا وفي حياتنا، يعني هلا تركيب جسم الانسان، نعم تركيب جسم الانسان هو تقريبا بحدود 80% قلوي و30% حمضي. فنحن هلا اطعمنا طعامنا اغلبه عم يعتمد على اللحم والدجاج والزيوت والكوليسترول، فنحن اخذنا 80% حمضي وتركنا الخضروات والفواكه اللي هي 30. يعني نحن قلبنا النسبة. قلب هالنسبة هي عم تعمل عنا مشاكل حياتية كتير، وخاصة إذا أضفنا لموضوع الاسترس في الحياة اليومية، هي الحاجات اليومية، الحاجة للأمان، الحاجة لإسعاد العائلة، الحاجة للرفاهيات اللي صارت اليوم. لذلك صار عندنا مشكلة تانية. فغير أنه طعامنا صار بالعكس، الاسترس الحياتي كمان عملنا ضغط تاني. لذلك تقوت في هالمرحلة هي موضوع التداوي بالطب البديل أو استخدام المكملات الغذائية النباتية خاصة، وفي شركات عالمية صار لها اسم كبير في هالناحية، هي لتعويض الفوضى الحياتية اللي نحن عم نعيشها. طيب دكتور، نحن معنا تقرير هلا رح نتابع التقرير عن طب البديل ونرجع. أوكي. مشاهدينا خلونا نتابع هذا التقرير عن طب البديل ونرجع مرة ثانية. الطب البديل عنوان بدأ يجذب الكثير من الباحثين عن العلاج. الإقبال الكبير على استخدام الأدوية العشبية نشأ من اعتقاد مفاده أنها البديل الناجع للكثير من العقاقير الطبية التي أخفقت في العلاج. فأغلب مستخدمي الطب البديل يشكون من ارتفاع أسعار الأدوية التقليدية، إضافة إلى الشكوك حول إمكانية أن تكون تلك الأدوية مقلدة أو مغشوشة وغير فعالة. الحقيقة يعني الموضوع التجاري وموضوع عدم احترام الذات البشرية هي اللي خلت التأثيرات الجانبية كثيرة. هالتأثيرات الجانبية اللي اكتشفت دائما، مثلا عم يطلع دواء بعد فترة 10-15 سنة بيجيك تحذيرات كبيرة، وكان يسبب تسرطن أو كان يسبب فقد أطراف، وخاصة مثل اللي شفناه في الستينات الأطراف الصغيرة عند الأطفال. لذلك صار في اللجوء لموضوع الطب البديل. طبعا أنا لا كطبيب أنا لا أقول أن الطب البديل هو العلاج الكامل، ولكن هناك في حالات ممكن نستفيد فيها، وخاصة مثل هون فطر الجانوديرما، في حالات بتساعد الإنسان المريض بأنه تعطيه صحة أفضل، أو هي تشتغل على المبدأ الوقائي أكثر منها في المبدأ العلاج. أصحاب شركات تصنيع الأدوية العشبية يرون أن منتجاتهم آمنة، وليس من المرجح أن تتسبب في آثار جانبية، كما هو الحال في بعض الأدوية التقليدية ذات التأثيرات الجانبية. فالأدوية العشبية تأتي من مصادر طبيعية. منتجاتنا منتجات العناية بالصحة بصورة عامة. طبعا بالدرجة الأولى يدخل بمنتجاتنا هذا الفطر الأحمر أو الجانوديرما يسمونه عالميا، أو الريشي. هاي المسميات تختلف على اسم الدولة، أو يسمونه بمصر عش الغراب، يشبه عش الغراب. هذا المنتج ذو قيمة علاجية جدا عالية، ويجينا الآن بالعراق هذا المسحوق الفطر، مسحوق الفطر خالص 100%. الآن إذا افتح العلبة تشوف بودر، هذا الفطر مطحون ويجي بهذا. هذا الفطر أيضا بخصائص علاجية للجلد. فلهذا الدكتور المسوجين مؤسس الشركة دخل هذا المنتج في الشامبو، دخل هذا المنتج في المعجون، دخل هذا المنتج في الصابون. اي نعم، معجون اسنان، صابون. فالان اذا تشوف منتجاتنا جميعها لونها احمر بدون اضافه الوان، لان هي منتجات طبيعيه 100%. تركز مستحضرات الطب البديل على رفع مستوى المناعة لدى الجسم، وبحسب رأي الأطباء فإن رفع نسبة مناعة الجسم هو أفضل علاج يمكن أن يعطى للمريض للتغلب على مرضه. أنا برأيي كل الطب البديل بيشتغل على رفع المناعة،
لأنه رفع المناعة هو مثل الكمبيوتر في الجسم اللي ممكن يعطيك نتيجة بدون ما أنت تتوقعها. يعني الأبحاث كلها تتجه في الطب الحديث الآن لرفع المناعة، وخاصة هلأ موضوع الطب البديل هو تعطيك سيستم تاني انك ما تمرض، هو الاهم. واذا مرضت انه نحن نرفع مناعتك، نخليك انت تعالج. لذلك نحن في الطب بنقول 1+1 لا يساوي 2. يعني بتعطي علاج لمريض معين في حالة معينة. عند مريض بيعطيك نتيجة 90%، عند مريض بيعطيك 80%، عند مريض بيعطيك 50%، لانه الجسم مختلف. لذلك انا برأيي كطبيب افضل علاج بتقدمه للمريض هو انك تخلي مناعته تسيطر على هذا المرض. والسبب هو العادات الخاطئة بالابتعاد عن الأمور الطبيعية. أما لو كان الإنسان مثل الإنسان قبل 30-40 سنة اعتماده على الأمور الطبيعية، ما كنا توصلنا لهالمستوى هذا. يعني نحن عكسنا النسبة، بدل ما نكون عم ناخذ 80% قلوي صرنا عم ناخذ 80% حمضي، مع أنه هو المفروض العكس، لأنه تركيب جسم الإنسان هو 80% قلوي 30% حمضي. طبعا دكتور، نحن شاهدنا التقرير وانت القيت محاضره بالطب البديل، تحكي لنا شوي عن المحاضره. انا الحقيقه كانت محاضرتي ضمن اختصاصي كطبيب اسنان هي استخدام معجون الجانوزي اللي هو من فطر الجانوديرما مع خلاصة النعناع وخلاصة الفلفل الأسود. الحقيقة أنا من تجربتي كطبيب ومراقبتي للمرضى اكتشفت أنه يعني هذا المعجون له قابلية هائلة في مساعدة اللثة في البداية على تهدئة العوارض الحامية. يعني بيجيك مريض نازف، لثته نازفة، بيجيك مريض عم يبكي من الألم اللثوي، خاصة إذا كان المرضى المهملين يعني. لذلك النقطة الأساسية اللي بيشتغل عليها مركب الجانوزي اللي مستخلص من فطر الجانوديرما هو التهدئة لهالعوامل الحادة. النقطة الثانية هو بيسكر الفراغات أو الخلل اللي بيقوم في بعض المخابر الأسنان الغير اختصاصية بشكل عالي. بيخلي اللثة تاخذ اللون الوردي، اللون الزهري الصحي. أنا بنصح فيه من خلال خبرتي إنه مرضاي المساء يعملوا تفريش مع مساج فيه، والصبح أو بعد في النهار فيهم يستخدموا أي نوع تاني. ولكن للصحة الفموية وخاصة اللثوية أنا بنصح فيه مساء، ويكون في مثل غرغرة، يعني استخدامه لفترة حوالي 10 دقات. وبعدين حتى لو أخرج المعجون ما يغسل تمه، بإمكانه ينام ويخلي المعجون طيب طبيعي على. دكتور، نرجع للأعشاب. الأعشاب حاليا إنه أكثر شيء استخدام وين بتكون يعني مستخدمة بيستخدموها أكثر شيء؟ يعني هي مستخدمة في كل الدول، بس بقى أنت هون بدك تكوني إذا اختصرنا أو حددنا السؤال أكثر، إنه هل في مدارس طبية عالمية تستخدمه؟ نعم طبعا في مدارس طبية تستخدمه. موجودة هون دكتور؟ ما بعرف هيك دول الشرق الأوسط ما أعتقد، هو باعتماد على الطب العربي القديم أو الطب الكردي مثل ما كل واحد يحب يسميه يعني. ولكن في مدارس عالمية تدرس مادة التداوي بالأعشاب مع مناهج التدريس الطبي يعني. وخاصة هذا الموضوع بأمريكا له كتير آفاق وله كتير أبحاث، وفي أوروبا كمان صار ممكن الواحد يختص في المعالجة بالأعشاب، يعني يدرس ميديسن ويختص في المعالجة بالأعشاب. لا لسه راح نضيف حتى الأدوية احتمال عم بيطالعوها من هاي الأعشاب. نعم هي الأدوية كتير يعني غير مركبات كيميائية، ولكن الأحلى من هيك إنه في كتير علاجات عم تعالج بأنواع الموسيقى، يعني وضع ألوان معينة حسب مرض المريض. يعني كل لون له تأثير معين. هذا بيعتبر تأثير على النفسية أكثر طبعا شيء. يعني لذلك هلا غرف الأطفال لازم يكون في له لون محدد. الإنسان العصبي لازم يكون له لون محدد. مثلا اللون الأزرق هو لون
اللي بيخلي السيالات العصبية تخف، فلذلك هو بيعطي نوع من الراحة. اللون البنفسجي بيعطيكي نوع من الحيوية والنشاط أكثر. اللون الأحمر كمان نفس الشيء، لذلك بتلاقي كل واحد من هالألوان هي له اختياره. يعني نحن عم نحكي هلأ بشكل عام، ولكن في مدارس، في مشافي، خليني أقول في مشافي تستخدم الأصوات، تستخدم الألوان، في تستخدم اللمسات المعينة. اللي في أشخاص عندهم طاقات كهربائية ممكن، يعني مثلا التنويم المغناطيسي يعتبر من الطب، كمان يعتبر نوع من الطب البديل، لأنه بيعمل للمريض نوع من إخراج الضغوطات النفسية اللي داخله، كمان يعتبر نوع من أنواع طيب الطب البديل. دكتور، ليش إنه بعض الحكومات إنه بترفض الطب البديل إنه يستخدم بالدول، بعض الدول؟ أنا برأيي لأنه ما عند الكادر القادر أو الاختصاصي للسيطرة على هذا الموضوع، فعم بصير في فوضى، بيدخل في نوع من الدجل يعني. أما الدولة اللي عندها كادر اختصاصي بالسيطرة على هذا الموضوع، خلينا ناخذ الدول الأوروبية والدول وأمريكا واليابان، عندهم منحى معين، عندهم مدارس معينة، عندهم مشافي معينة تعتمد على هالشيء. ولكن اللي بيفتقد للكادر فأفضل شيء إنه يسكر يعني. طيب دكتور، يعني الطب البديل مثلا حالات الإدمان لأشخاص عفوا، حالة الإدمان هي بتشفي حالة الإدمان الطب البديل؟ نعم، في عندهم، وخاصة أنا يمكن هذا الموضوع قريت عنه في أمريكا، شفاء مدمنين المخدرات بالاعتماد على معالجات في الطب البديل، وخاصة ركزوا على موضوع الإبر الصينية في شفاء مدمني المخدرات، لأنه شفتي الإبر الصينية بيعتمدوا حسب معلوماتي على 12 نقطة. دكتور شوي احكي لنا عن الإبر الصينية، لأنه الإبر الصينية يعني هي في إلى 12 نقطة في الجسم بيعتبروها مناطق القوة أو القوى العصبية، فتحريض وضع الإبر بشكل مدروس مأخوذ طبعا هذا من تراث المدرسة الصينية. وضع الإبر ضمن اختصاص معين، ضمن تشخيص معين من قبل المستخدم لهالتقنية هي، بخفف أو بيصير السيالة العصبية في هالمنطقة. لذلك هون لازم يكون خبير، يعني ما كل واحد جاب مجموعة الإبر الصينية وصار فينه يستخدمه. نعم. طيب دكتور، تحكي لنا شوي عن التكاليف. بعض الناس بيلجأوا للطب البديل مشان التكاليف، بيقولوا تكاليفها أقل. شو رأيك أنت بهذا الموضوع؟ هلا موضوع التكاليف لا، ما فينا نقول أقل ولا فينا نقول شو اسمه، يعني هو بيعتمد إذا كانت المواد المستخدمة من شركات عالمية وذات جودة عالية. بالعكس أحيانا المرضى بيشكوا من إنه سعرها غالي، ولكن موضوع يعني إذا نحطه في الحيز المادي لحال، أنا بيهمني في فرق بيناتهم ولا ما في؟ هو في فرق، بس لمصلحة الطب البديل أحيانا بيكون السعر أغلى. إذا كانت المعالجة حقيقية يعني وعليها دراسات، هي بيكون سعرها أغلى الطب البديل. ايه يعني طيب اغلى من علبة الدواء. طيب شو الفرق بينه وبين الطب المكمل؟ يعني انه بالحالات العادية يعني هلا الطب البديل هو يعتبر طب مكمل. يعني بدك تقولي انت شو الفرق بينه وبين الطب التقليدي؟ انا برأيي الطب التقليدي هو نتيجة عصارة سنوات وسنوات من الابحاث والتخصص فيه. الطب البديل قلت لك هو يعني اجى برافد للطب التقليدي، وما اجى الطب البديل لحتى يحل محل الطب التقليدي، لا هو اجى رافد ليرفع مناعة الجسم، ليعطي الامل للمريض اكثر منه في موضوع العلاج. انا هذا رايي. بس بيقولوا كمان مثلا بعض الانواع الطب البديل مثل الاعشاب هي احيانا بتضر ما بتفيد، يعني رغم انه هي طبيعيه. ما هن نحن اخذنا يعني في البدايه اتفقنا، خلينا نكون متفقين على نقطه، ما كل موضوع طبيعي معناته هو. هلا في كتير سموم موجودة في الطبيعة، في أنواع من النباتات إذا تعرضتي إلى كأنك تعرضتي للدغة الأفعى، يعني فما كل شيء طبيعي نحن ممكن نعتبره إنه والله هو مسالم ومؤمن. لا، لازم نحن نكون في عنا خلفية مستندين عليها على دراسة علمية
وأنا بهالعصر هذا كلمة الطب البديل أو التداوي بالأعشاب إذا خصصناه حصرا في عليه دراسات هائلة. نحن لازم ناخذ المسموح به عالميا. يعني احيانا نحن بنشوف بالصيدليات بعض الاعشاب هي مكتوبه عليها شو ليش تستخدم وشو هي الموجود فيها، وكثير من الناس بياخذوها دكتور. هاي شو بتكون يعني هاي فعلا هي مفيده ولا هن هون بيخطئوا لانه ما في استشاره طبيب او هيك شيء؟ هلا هون بيدخل بموضوع انه هالصيدليه في هالدوله، هل عندها هالدوله كادر مراقبه هالشيء قبل ما ينزل على الصيدليات ولا ما راقبت؟ طيب حتى بالماركت يعني حتى بالماركتات بنلاحظ انه في اعشاب يعني انه تباع يعني ما هو كمان يعني إذا كان عليه أوكي من وزارة الصحة أنا ما عندي مشكلة. بس إذا ما في أوكي أنا برأيي هون في غلط بسماح لي أي شيء يعني. بس في شغلات عادية يعني، في شغلات مثلا البابونج كلاتنا بنعرفه والعالم كله في اشياء مثلا العسل في البابونج هاي كلها يعني هي شغلات متفق عليها ولا تعتبر من الادويه، هي من مكملات الغذائيه ورافعات مناعه الجسم، هي ما فيها شيء. ولكن لما بتخصصي بانه فلان عشبه لفلان مرض هي لازم يكون في عليها مراقبه طبيه. طيب دكتور انت حكيت عن التداوي بالاصوات كمان. نعم. هي كيف بتكون يعني انه هلا في ذبذبات معينه ممكن تعالج المرض. الاصوات الموسيقيه لانسان مكتئب ممكن تعمل له تفريغ للشحنات. التوجيه للمريض من خلال اعطائه نوع من الاصوات كمان ممكن تعالج له هالحالات هي، وهي خاصة مستخدمة بالسويد، كثير بيعتمدوا على هالناحية هي بمعالجة المريض بالموسيقى. يعني هي أنواع كثيرة يعني حتى مو بس موسيقى، هي ذبذبات وأصوات ممكن تنعطى حسب في إلى دراستها، ويمكن هذا موضوع لسه ما زال في حيز بس هون ما نزل بالشرق كتير. الأوسط لسه ما نزل، بس في شغلات حتى يستخدم بالشكل الأسوأ اللي هو يعني عمل فيروسات إدمانية سمعية. يعني هلا هذا صار يعتبر من أخطر من الفيروس، من فيروس الآيدز صار يعتبر أخطر. ليش من دكتور هي بالأخطر؟ ما هي بتخلي المريض مدمن على سماع شيء معين، وخلال هالشيء في أغاني عالمية ممكن يحطوا لك فيها فيروس معين يديروا هالشخص. هذا هو أحد لعب الميديا العالمية، يديروا هالشخص أو هالمجموعة البشرية حسب الشيء اللي هن بدهم إياه. هلأ في لبنان كدولة متقدمة عربية في هالناحية هي عملوا لجنة وحطوا قوانين لدخول الميديا ولرفع دعاوي على الميديا إذا كان مواطنيها عم بيتعرضوا لهالنوع من الفيروسات. طيب دكتور يعني انت حكيت عن بعض الانواع للطب البديل، يعني انواع اخرى نحن ما بنعرفها او احتمال هون يعني انه مثلا مو معروفه بالشرق الاوسط؟ نعم. هلا في علاج الشير داهرة او شير داهرة، هذا يستخدم في النيبال. هالنمطية من العلاج الخاصة هناك بيحطوا الرأس بيلفوه مثل المومياء وبيحطوه تحت مصدر معين بينزل عليه نقط زيت على الجبهة، وفي شخص عنده خبرة في هذا الموضوع بيعمل مساج للجبهة وبعدين بيعطي تيار ماء ساخن حسب قناعاتهم أو حسب الشيء اللي عم بيعملوه، إنه ممكن المريض في عدد من الحالات ممكن الشفاء منها. في طب الأيورفيدا هي الاعتماد على القوى الطبيعية، إن كان هواء ونار وتراب، فهي كمان لهم نوعية معينة من العلاجات. طبعا هدول دكتور ما لهم معروفين هون أتوقع. هدول أغلبهم في المدارس جنوب شرق آسيا. طب الطاقة، اللمسات الشفائية طبعاً. يعني هدول كتير مختصين فيها جماعة الهندوس. بس حاليا الشيء اللي حاليا موجود هون هو بس الأعشاب، تداوي بالأعشاب. هلا هون عندنا الأعشاب، ما بعرف أكثر. هون ما صدف إني شفت
إلا إذا كان مبادرة شخصية معالجة بالألوان أو معالجة أو في شغلات متفق عليها. طيب دكتور، نحن الوقت انتهى، نحن بنتشكرك كثير على حضورك وبنشكرك كثير على هالمعلومات عن الطب البديل. شكرا سيدتي، وشكرا لمشاهدينكم، وشكرا لقناتكم سامراء. شكرا دكتور.